تخيل معايا جوج ديور، نفس الحومه، نفس المساحه، نفس الميزانيه، وحده تباعت في نهار وحده بقات عام كامل. واش عارف علاش؟ السلام عليكم، معكم عماني اسامه، مهندس معماري، واليوم غادي نقول لكم السبب لاغلب الناس ما كيتابعوني. بزاف ديال الناس كيسحب ليهم باللي هو الرخام، la finition، الصباغه، ولكن المشكل ماشي هنا. السيمانة اللي فات جا عندي واحد السيد قال لي: سي عماني، علاش الدار ديال جاري تباعت دغيا وانا ما لقيت حتى شي واحد اللي يشريها؟ مشيت شفت الدار ومن اول 5 ديال الدقائق فهمت المشكل. المشكل ما كانش في الثمن ولا في la finition، المشكل كان الصالون ما دخليش الضو مزيان، salle à manger ما قريباش للكوزينه، ال circulation بصفة عامة ماشي هي هذيك، وكل نهار غادي تعيش نفس المعاناه. وهنا كيطيحوا اغلب ديال الناس في واحد الغلط كبير، كيصرفوا زبالة ديال الفلوس في la finition وكيقتصدوا في ال plan، مع انه ال plan هو اللي كيرفع القيمة ديال الدار وكيخليك مرتاح تعيش فيها كل نهار. ال finition كتعجبك النهار الاول اييه، ولكن التصميم واللي هو ال plan غادي يخليك تعيش فيها كل نهار وانت مرتاح. الا كنتي باغي تبني، سيفي هاد la vidéo عندك، راه دقيقة وحده تقدر توفر عليك سنوات ديال الندم. والا كتعرف شي واحد باغي يبني، ما تنساش تبارطاجي معاه la vidéo قبل ما يبدا البني، يمكن تكون السبب في انه غيتفادى غلطه يندم عليها حياته كامله. ما تنساش خلي like، follow. وانت بالنسبة لك شكون المهم، واش التصميم ولا la finition؟ تلاقاو في فيديو الجاي.